عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ الاحوال طيبه؟ كلشي على بخير وعلى خير. كنتمنى انا هذا الفيديو يجي ولقاكم في احسن صحة وعافيه ان شاء الله. اليوم جبت لكم واحد الدويره في الكوزينة وتبقاو معايا تونسوني، ندير الغدا ان شاء الله ونوريكم الروتين ديالي اليومي كيفاش كيدوز. شكرا لكم على حسن التتبع ديالكم للقناه، شكرا لكم على الدعم ديالكم، شكرا لكم حيت ديما واقفين معنا، ديما كتدعمونا، شكرا لكم بزاف. كنتمنى ان نكون عند حسن الظن ديالكم. يلاه معنا الكوزينه، وما تنساوش كما كنقول لكم ديما partage، j'aime و like و abonner لا اول مرة كتشوف القناه. دعمونا، تعاونوا معنا باش نكبروا هذه القناة هذه، وقبلوا علينا على ما وجد داكشي على قد الحال، قبلوا علينا. يلا هو معايا الكوزينة ومرحبا بكم. مرحبا بكم معنا. اليوم جينا نحضروا واحد شوية ديال الحوت السرديل. بمناسبة ان هذا الحوت دابا السرديل رخيص شي شويه، جينا نصايبوا شي شوية ديال الحوت على قد الحال. قبلوا علينا وقبلوا على هذا الفيديو هذا اللي جبنا لكم. كما قلت لكم في الاول، اجيو تشاركوا معنا الغديوه ديالنا وقبلوا علينا. كما كتشوفوا نقطعوا شي شوية ديال الربيع حيت الشرموله كاينه الناس اللي كيديروا داك الشرموله كيجيبوها من عند مول الحانوت، ولكن من الاحسن من عند مول الزيتون، ولكن من الاحسن انك دير الشرموله ديالك راسك باش كيجي داك الشيء بنين وزوين. كنتمنى انه يعجبكم الفيديو وتقبلوا على هذا الشيء هذا ديال هادشي زعما البسيط اللي كنديرو، وتعاونونا وتدعمونا باش نكبروا القناه، حيت من البساطة كتكبر بزاف نتاع الحوايج. وسمحوا لنا على هاد الروينه، يعني انايا داكشي اللي كندير جيت نتشاركو معكم. وشكرا لكم بزاف بزاف على حسن التتبع ديالكم للقناة والدعم ديالكم لينا، وشكرا لكم حيت كتوقفوا معنا ديما وكتدعمونا وكتفرجوا فينا، وكنتمناو اننا نكونوا عند حسن ظنكم. كنشدوا الربيع نغسلوه شوية ديال الماء. انا راه gauchère كما كتشوفوا، التقطاع ديالي شي شوية في شكل ولكن المهم ماشي مشكل. كنقطعوا الربيع كما كتشوفوا، كنقطعوه مزيان وكنعاودوا نزيدوا عليه شويه، نزيدوا عليه ديك العطريه كما غتشوفوا من بعد. كنزيدوا ليه العطريه وكنزيدوا عليه الثومه محكوكه وصافي، ونزيدوا ليه شوية الزيت البلدية ونشرملو داك الشرموله مزيان، ندخلوها في وسط داك السرديل، نخليوها تتطلق فيها الشرموله صافي، ونقليوها وبصحتكم وراحتكم. نخليكم مع الفيديو فاش سميتو تشارك معكم المعينات اللي غادي نغسل. ومهم جيت درت هذا الفيديو هذا بسيط باش نجي نتشارك معكم داك اليومي النهار ديالي كيفاش كيدوز وكيفاش كيكون. ما بغيتش نطول عليكم، ولكن كل مرة غادي نبقى ندير لكم بلاصة فين كنمشي باش نتشاركوا معايا الخرجات وتشاركوا معايا داكشي اللي كندير في الدار على قد الحال. قبلوا عليا وقبلوا على ما وجد، ومرحبا بكم كما كنقول لكم ديما، مرحبا بكم عندي في القناة. وراه القناة راه قناة ديالكم، بحال ديالكم، راه ديالي وديالكم وديال الجميع. شكرا لكم بزاف بزاف. خليو لي des commentaires ات زوينين، خليو لي باش تدعموني ونزيد القدام، وخليو لي تعاليق زوينه، خليو لي شي حاجة باش تدعمني باش نزيد القدام ونزيد الفيديوهات وما يجينيش الملل. وشكرا لكم بزاف بزاف. نخليكم مع الصور ونخليكم مع الفيديو. كنغسلو هاد الميعنات هادو تا هما نحيدوهم من الطريق. ومهم ما عرفتش نقول لكم، ولكن غير جيت نتشارك معكم النهار ديالي. شكرا لكم بزاف بزاف على حسن التتبع ديالكم، وشكرا لكم بزاف بزاف، شكرا على الدعم ديالكم مرة ثانية وثالثه ورابعه. ديما تنقول لكم هاد الهضرة هذه، شكرا لكم على الدعم ديالكم، وسمحوا لي الا طولت عليكم في الطبق النهائي كما كتشوفوا السرديل ديالنا وجمعنا الكوزينه. شكرا لكم على حسن التتبع ديالكم، وكما كنقول لكم شكرا ديما partage و like و share الفيديو. شكرا لكم بزاف بزاف، ومرحبا بكم في القناة.